هم سامعين بمطعم مندي، اذا اكلتوا يمه يمكن تربحون سفرة العمرة او الدبي او زيارة للامام الرضا، وحسب اختياركم انتم. مندي زمزم سوالكم عرض لمدة شهر، اي صينية مندي تطلبوها سفري او صالة راح يدخل اسمكم على سفرة من اختياركم انتم، عمرة او دبي او زيارة للامام الرضا. وسوالكم صينية المنسف بس ب 35 الف دينار، اللي هي عبارة عن قطعة لحم وزنها 750 غرام، بالاضافة الى نصين دجاج، ضيفوا عليها اللبن والشطة والخبز كلها وياها، والتمن شقد ما يعجبكم او تاكلون لحد ما تشبعون تمن، مسألة كلش طبيعية. وسوالكم هذا العرض لمدة اسبوعين. هذا المطعم راح يخلق اجواء تنافسية بمجال المندي، والسعر صينية مندي الدجاج عنده ب 17 الف دينار، واللحم ب 20 الف دينار، ووزن اللحم عندهم 750 غرام، وعندهم صالة خاصة بس للعوائل، وعنوانهم النجف الاشرف، ركن شارع المجمعات، شارع كربلاء نجف، عامود 54، وكل ارقام الطلب مقابلكم.